السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اخباركم؟ ان شاء الله جميع بخير. جبت لكم هذا المتجر، عن طريقه تقدر تحمل العاب والعاب مهكرة، يعني معدلين عليها، مثل لعبة البيكمون، ضايفين لك يعني معدلين لك على اللعبة، بدون jailbreak، متوافقة ويا اخر اصدار. هذا الاصدار الجهاز مالتي، خاف يجي واحد يقول لي هذا جهازك لا يحتاج الى تثبيت. راح اخلي لكم الرابط تحت الفيديو، بس الرابط اي رابط، باي شرح انزل لكم دائما الروابط افتحوها بالسفاري. ورا ما تضغط او تفتح الرابط بالسفاري راح تطلع لك بهاي الطريقة هذا الموقع، تجي تضغط هنا عليه وراح يعطيك تثبيت. ورا ما يعطيك تثبيت، قبل ما تفتح البرنامج اذهب للاعدادات، ملف التعريفي، وانطيه وثوق. نرجع مثل نحمل اي لعبة مال هاي بيكمون، نضغط هنا تحميل شباب، وتنتظرها شوية، راح يطلع لك هنا بنص الشاشة. انت عليك ترجع من هنا تدورك على بعد اي لعبة تحب تريد تحملها، وهاي ثلاث ارباع يعني اللعبات مهكرة معدلة عليها. هاي اللعبة تجي هم تضغط عليها هنا وراح يعطيك تحميل. اكثر العاب مدفوعة تلقاها هنا، انصحكم تحملونه ببرنامج او متجر خرافي، كل شي راح تحمل عنده مجاني. شوف هسه اعطينا تحميل شوية يعطيك تثبيت، ورا ما تعطيك تثبيت يخلص تحميل اذهب للاعدادات وتعطيه وثوق للعبة. هاي لعبة ما اعرف انا مو يعني قوي باللعبات، هم تضغط عليها ويقوم يحمل عندك قليل ويطلع لك هنا تثبيت. ورا ما تخلص نفس الطريقة كل لعبة تنزلها تروح تعطيها وثوق من الاعدادات ملف التعريفي. انصحكم بهذا المتجر، وهاي بيها اقسام هواي، هاي تقدر شلون تنظف الجهاز بس هيك، يعني هاي اصور يعني مو 100% ينظف. ها مال بيكمون، هاي العاب يعني بي العاب هواي انصحكم بيه. تقبلوا تحيات اخوكم سعد السعد.